لديه الكثير من المشاكل في تذكر الأشياء التي سبق أن عرفها، كما يقول أن ألغاز الكلمات المتقاطعة هي التي تساعده أحيانا، ورغم أنه لا يعرف كم من الوقت وهو يعيش بتلك المشكلة، إلا أنه متأكد من أنها أكثر من سنة. فما الذي أوصل هنري لتلك الحالة؟ ما الأعراض التي بدت عليه؟ وما تفسير الطب لمرضه؟ قبل أن نخوض في الأحداث، إن كنت أول مرة تشاهد محتوانا أو كنت متابعا غير مشترك بعد، فننصحك بالاشتراك وتفعيل الجرس وترك الباقي علينا. لنبدأ. لقد مرت 40 عاما منذ أن فقد هنري ذاكرته، فعادة الذاكرة تتأثر بالوقت، كما هو الحال عندما تشاهد مقطع فيديو أو صورة ما، فتكون الذاكرة جريدة في الخلايا العصبية في القشرة الدماغية لديك لتتمسك بالصوت والحس، ولكن وبمجرد انتهائك من المشاهدة ستبدأ تلك الذاكرة في التبدد، وفي النهاية ستنسى. ولكن الذاكرة تفعل شيئا مغايرا، حيث تعمل على تنشيط عناصر الفص الصبغي الوسطي الخاص بك، والذي يمكنه تخزين ما شاهدته وإنشاء ذاكرة طويلة المدى. وفي العام 1953 فقد تم حفر الفص الصبغي الإنسي لمريض في جمجمته من قبل جراح، ولا يزال ذلك الإجراء اللا أخلاقي موضع نقاش كبير حتى يومنا هذا. وبعد وقت قصير من الجراحة، فكل ذكرى صنعها المريض تبددت، ولم يعد يستطيع تذكر أي شيء حدث منذ أكثر من بضع دقائق، كما لم يكن يعرف سنه أو أي شيء. وكل ما قاله آنذاك: ما هو الوقت الآن؟ عندها اكتشف أن الذاكرة ليست بتلك البساطة، في حين لا يقدر عدد من الأشخاص قدرتهم على التذكر، ولكن الذاكرة لا تتعلق فقط بتذكر أرقام الهواتف أو أكلاتك المفضلة أو أسماء أصدقائك، بل هي في الواقع أداتنا الوحيدة لفهم الوقت، وقدرتنا الوحيدة على إدراك الوقت الذي نستخدم فيه الذاكرة. فمن خلال الذاكرة نقوم بوضع جدول زمني لوضع أنفسنا في مكان محدد من أجل معرفة أين نحن بالفعل، كما أن الذاكرة هي التي تتيح لنا استيعاب الماضي واستخدامه لفهم ما نحن فيه. وفي الوقت الذي نقول فيه أن الشهر يبدأ ثم نبدأ العد، فهي تقول من المنطقي أن أكون هنا، وبذلك تحدد التاريخ والمكان. ولكن كيف عاش هنري في الحقيقة؟ فقد كان يعيش الواقع خارج الوقت، وربما يعتقد معظم الناس أنه قد كان نصف ميت، ولكنه كان أفضل منا، حيث عاش في واقع بدون أن يطارده ماضيه أو حتى تكون لديه مخاوف من المستقبل، وبذلك فقد كان هو الرجل الوحيد الذي عاش في زمن الحاضر الدائم. وفي سنة 1943 فقد كان ويليام باتشي سكوفل الرجل الذي أراد دائما العمل على السيارات، ولكن أباه فرض عليه أن يصبح طبيبا وأن يتخصص في جراحة الأعصاب. أما بالعودة إلى سنة 1933، وعندما كان هنري ماليزان في 7 من عمره، فقد تعرض لحادث دراجة، فتركه الحادث مصابا بصرع مستعصي الحل يتسبب له في نوبات يومية تقريبا، وهي ليست نوبات عادية، ولكنها تشبه تماما عندما يغفو شخص ما في منتصف المحادثة، كما لو كان يفكر في شيء ما، وبعد أن يستعيد صوابه ينسى ما كان يريد قوله حتى. ورغم ذلك فقد كان قابلا لأن يتحكم فيه، ولكن في سن 15 حدث أمر غير كل شيء، حيث تعرض لنوبات صعبة ومختلفة. فيقول الكاتب لوك ديتريتش، والذي شاهد حالة هنري، أن النوبات قد زادت من وتيرتها وشدتها على مر السنين، حتى في الوقت الذي كان فيه في سن 15 أو 16 فقد بدأ يعاني من نوبات شديدة يوميا، وأحيانا عدة مرات في اليوم، وكان نوعا من المرض المدمر، حيث لم يعد قادرا على الانخراط حقا
مع العالم بالطريقة التي كان يود أن يفعلها. وأحد أكثر الأمثلة المؤثرة لكيفية تأثير ذلك عليه هو أنه قد كافح لسنوات من أجل النجاح في المدرسة الثانوية، والتي كانت صعبة عليه بسبب تلك النوبات. هو عندما حصل أخيرا على شهادة الثانوية العامة في سن 22، وفي يوم تقديم الشهادات لم يسمح له مدير مدرسته الثانوية بالصعود على الخشبة والحصول على الدبلوم، لأنه كان يخشى أن يصاب بنوبة صرع أثناء تواجده على الخشبة، وهو ما سيسبب إحراجا للمدرسة. ثم بوصوله إلى سن 27 فقد كان هنري يتناول 3 أدوية مختلفة عدة مرات في اليوم، وكان أفراد عائلته يائسين لرؤية حياته تتدمر. ولكن هل يوجد علاج؟ ففي عام 1953 قدم الدكتور ويليام بسكوفيل حلا، وهو أن دماغه لا يحتوي على مستقبلات للألم، وبسبب ذلك فهنري لم يخضع للتخدير، حيث قاموا بتخدير فروة رأسه فقط، وظل مستيقظا أثناء الجراحة، في حين لم يكن لدى ويليام طريقة لرؤية ما بداخل هنري. وكل ما كان بإمكانه هو إلقاء نظرة خاطفة من ثقب صغير صنعه في رأس هنري، وكان هدفه من خلال العملية هو إزالة غالبية الفص الصدعي الإنسي لهنري في جراحة استئصال، والتي كانت آنذاك ذات سمعة سيئة، حيث ترتبط تلك الممارسة الآن بأسوأ عملية جراحية في القرن 20. وقد أجرى ويليام سكوفيل 43 عملية جراحية في الماضي، والآن في العصر الحديث ومع خضوع عملية جراحية للفصل للتدقيق وإصدار قوانين جديدة في كل مكان، تم حظر ما كان سكوفيل يقوم به، وكان عليه أن يجد عملية جراحية معجزة جديدة. لذلك فيما وصفه بأنه مشروع هجوم جراحي مباشر، فقد اختار سكوفيل امرأتين مصابتان بالذهان والصرع، حيث كان هدفه هو رؤية نتائج انخفاض الذهان. ولكن كان من قبيل الصدفة أن إزالة تلك الأجزاء في الواقع قد قللت كثيرا من صرع المرأتين، وحينها قرر إزالة تلك الأجزاء من دماغ هنري من أجل التقليل من نوباته. وبعد العملية بالفعل فقد نجحت واستطاعت تخفيف نوبات هنري في الواقع من صرعه على ما يبدو، ولكن كان هناك مشكلة جديدة وهي ذاكرته. فعادة ما يكون لدى الإنسان ذكريات طويلة الأمد وذكريات قصيرة، وعادة ما تتجمع قصيرة المدى بشكل عام حول المنطقة المستخدمة لإدراك الذاكرة، بحيث يتم الاحتفاظ بالذاكرة اللفظية قصيرة المدى في الجانب الأيسر من القشرة، حيث تتم معالجة اللغة والكلام، ويتم الاحتفاظ بذاكرة مكانية قصيرة المدى في الفص الجداري الأيمن حيث يحدث النشاط. وقد أجرى الباحثون اختبارا تلو الآخر على هنري لمحاولة إثبات ذلك التمييز بين الذاكرة طويلة المدى والذاكرة قصيرة المدى، وبذلك أعادوا كتابة فهم الناس للذاكرة. وقد أصبحت تلك الدراسة مشهورة في جميع أنحاء العالم، وهو المكان الذي حصل فيه هنري على لقبه السري باسيون HM، لتظل هويته الحقيقية مجهولة، كما لم تكن لديه أي فكرة يتذكر بها، فقد كان ينسى الأمر كل بضع ثوان، كما أنه لم يكن يعلم أنه كان واحدا من أكثر الأشخاص المشهورين على قيد الحياة. وقد كان كل شيء يسير على ما يرام، حيث يستطيع هنري الرجل الذي لا يمتلك ذاكرة أن يتذكر الأشياء الدقيقة ولكن ببطء، فأصبح أكثر وأكثر وضوحا، حيث يمكن أن يتذكر خريطة مسكنه وخرائط المستشفيات التي رقد بها، كما كان يتعرف إلى حد ما على أشخاص اعتاد رؤيتهم
وبمرور الوقت اكتشف الباحثون أن تلك الذاكرة ليست منظمة تماما كما كانوا يعتقدون، وحينها وجدوا أنهم قد علقوا في فخ من التشتت، فقد وجدوا اختلافات كبيرة بين التذكر الواعي مع وبدون جهد، ولذلك تم إنشاء المصطلحات الضمنية والذاكرة الصريحة بشكل جيد. فعندما تتعلم ركوب الدراجة لا يوجد سوى القليل الذي يمكن لشخص ما أن يخبرك به حول ركوب الدراجة، وفي تلك اللحظة يجب عليك أن تتعلم الركوب من خلال القيام بذلك، وهو بالضبط ما يمكن أن تكونه الذاكرة الضمنية لتلك الأشياء التي يمكن أن يفعلها هنري، والتي التقطها تدريجيا بمرور الوقت، كما يمكن أن يعتاد على الأشياء بشكل طبيعي، وهو يتذكر خريطة منزله ويشعر بنوع من الراحة حول الأشخاص الذين التقى بهم سابقا. كما أظهرته حالة هنري هو أن هذين التصنيفين للذاكرة موجودان أيضا جسديا في الدماغ، حيث لم يستطع هنري استخدام الحصين هيبوكامبوس ليتذكر بوعي الأشياء التي لم يستطع خلق ذاكرة صريحة لها، لكن يمكنه استخدام قشرته المحيطية للتعلم من خلال القيام بذلك وتكوين ذاكرة ضمنية، وبالتالي فإن لغز الرجل الذي لديه نصف دماغ قد تم حله، فيمكن للرجل الذي ليس لديه ذاكرة أن يتذكر. ولكن القصة لا تزال مستمرة حتى اليوم، حيث وفي العام 2016 فقد نشر لوك ديتريش وهو حفيد ويليام سكوفيلد كتابا عارض فيه الكثير من الادعاءات القائلة بأن هنري كان مشاركا راغبا وسعيدا بقدر ما قاله، وكذلك عارض الرواية العامة التي تقول أنه جده كان شخصا شريرا، وبحسب قوله فإن الجميع كان يعلم أن جده جراح أعصاب، وكان بكل المقاييس جراح أعصاب بارع، وكان معروفا أنه كان من أسس أقسام الأعصاب، وكان مديرا لسنوات عديدة من قسم جراحة المخ والأعصاب في مستشفى هارتفورد، كما كان أستاذا في جامعة ييل، وقد قدم الكثير من الخير وأنقذ الكثير من الأرواح. ولكن أحد الأشياء التي اكتشفها لوك وأنه ولمدة 12 عاما على الأقل كان هنري هو الشخص الوحيد الذي يوقع على نماذج الموافقة المستنيرة، ما يعني أنه قد وقع دون علمه أو بعلمه على أن هنالك تجارب أخرى ستقام عليه. عموما لا تزال قصة هنري الرجل بدون ذاكرة مستمرة، وقد ناقش الكثير من الأشخاص الأمر وطرحوا عدة أسئلة واعتقادات، أبرزها أن التجارب على البشر يجب أن تظل ممنوعة، وحتى الآن حتى العام 2021 لا يزال إجراء فحوصات تفصيلية للدماغ أمرا أكثر تعقيدا. كما تسببت مسألة متابعة الجراحة بإبقاء هنري رجلا بلا ذاكرة ورجل يعاني من إعاقة مروعة، مما جعله يخضع للاختبار باستمرار لسنوات وسنوات، وهو موضوع يصعب التحدث عنه. وعلى الرغم من أن البعض قد اعتبر التجربة التي أقيمت على هنري أنتجت فوائد للإنسانية والعلم بشكل عام، ولكن يبقى السؤال هو: هل من الجيد أن يتم وضع شخص تحت الاختبار أو التجربة من أجل الفائدة العامة في عصرنا الحالي؟ وهل ذلك شيء أخلاقي؟ ماذا عما حدث لهنري من فقدان لذاكرته؟ وهل هو أمر يجعلنا أكثر إيمانا أو تشبتا بقيمة الذاكرة بطريقة ما؟ كان هنري مرتاحا من الأشياء التي يعلق فيها الإنسان حاليا والتي تؤثر على أنفسنا ولا يمكننا الهروب منها. تبقى تلك كلها أسئلة ليس لديها إجابات، ولكن نأمل في أن تكون هنالك أخبار ومستجدات مستقبلية عن القضية، والتي ستقودنا إلى فهم ما حدث بالضبط وما باقي تعاملات وأساسيات ووظائف الذاكرة التي لا زالت مبهمة، وأن يتم أيضا حظر التجارب على البشر.